الرحمن الرحيم. الأبناء الأعزاء طلبة وطالبات الصف الخامس الابتدائي، مرحبا بكم في قناة النعمان التعليمية. نتحدث معكم عن آخر درس في منهج الفصل الدراسي الأول، وهذا الدرس بعنوان النقل والمواصلات والتجارة. قبل أن نتحدث في الدرس الجديد أحضر كراسة الواجب وراجع معي الإجابة على الأسئلة. السؤال الأول كان بيقول لي عرف المصطلحات الآتية الصناعة. يبقى الإجابة الصناعة هي تحويل المواد الخام إلى سلع ومنتجات يسهل على الإنسان استخدامها في حياته. باء الصناعة التحويلية. الصناعة التحويلية هي تحويل المواد الخام إلى سلع. يبقى هذا السؤال عليه درجتين، كل نقطة عليها درجة، اعطي لنفسك الدرجة المستحقة. السؤال الثاني بيقول لي بما تفسر أهمية الصناعة في العالم. طبعا الصناعة ذات أهمية كبيرة في دول العالم، لأن الصناعة بالنسبة لمصر يعمل بها حوالي 12% من أيدي العاملة، تسهم بحوالي 17.2% من الاقتصاد المصري. التنمية الصناعية تؤدي إلى توفير فرص العمل وبالتالي محاربة البطالة، تؤدي إلى رفع مستوى المعيشة وتساهم في تلبية احتياجات السكان. هذا السؤال عليه 4 درجات. يبقى السؤال الأول عليه درجتين، السؤال الثاني عليه 4 درجات. السؤال الثالث بيقول لي على خريطة لمصر حدد مناطق صناعة الأساس. طبعا قلنا دمياط والإسكندرية والقاهرة. باء الغزل والنسيج، المحلة الكبرى وحلوان. الصناعات الغذائية الإسكندرية ودمياط ورشيد. صناعة الحديد والصلب في حلوان. يبقى هذا السؤال عليه 4 درجات، كل نقطة عليها درجة. اعطي لنفسك الدرجة المستحقة مع استخدام الأمانة والدقة. يبقى السؤال الأسئلة كلها عليها 10 درجات. السؤال الأول درجتين، السؤال الثاني 4 درجات، السؤال الثالث 4 درجات. نأتي إلى آخر درس في الفصل الدراسي الأول، يتكلم عن النقل والمواصلات والتجارة. بيقول لي إن أي دولة في العالم تهتم بإنشاء طرق مواصلات وطرق نقل سريعة ومهمة جدا. أولا أنا عايز بس أعرف نقطة مهمة جدا، وهي ما الفرق بين النقل والمواصلات؟ دي نقطة ما فيش حد يعرفها. ما الفرق بين النقل والمواصلات؟ النقل هو حمل البضائع من مكان إلى آخر، أما المواصلات فهو حمل الرسائل. حمل الرسائل. يبقى المواصلات اللي هي البريد اسمه مواصلات، والتليفون والتلغراف اسمه مواصلات. أما النقل فهو نقل البضائع. يعني لو أنا عندي مثلا بنقل حديد صلب من حلوان إلى القاهرة يبقى ده اسمه نقل. لو أنا ببعت خطاب من حلوان إلى رئيس الشركة في القاهرة يبقى ده اسمه مواصلات. يبقى هذا هو الفرق بين النقل والمواصلات. بيقول لي إن النقل ذات أهمية كبيرة في مصر، ومصر تتمتع بشبكة ممتازة من النقل. لماذا؟
قال نمرة واحد: موقع مصر المتميز بين قارات العالم. ثانيا: تطل على بحرين من أهم بحار العالم، البحر المتوسط والبحر الأحمر. كذلك فيها قناة السويس التي تربط بين هذين البحرين وتعتبر شريان هام جدا في التجارة العالمية. كذلك امتداد نهر النيل من الجنوب إلى الشمال ساعد على ربط جنوب مصر بشمالها بشبكة من طرق النقل المائي عبر مجرى نهر النيل، وهذه ميزة لا تتوفر في كثير من دول العالم. نمرة 4: استواء سطح مصر. سطح مصر معظمه مستوي، لا يوجد إلا في بعض الجبال على جانب البحر الأحمر وفي جنوب غرب مصر. أما بقية مصر فهي عبارة عن منطقة سهلية، لا توجد عوائق ولا جبال عالية تمنع المواصلات، وهذه ميزة هامة جدا الله سبحانه وتعالى ميز مصر بها. النقطة الخامسة: اعتدال المناخ. احنا كنا خدنا في المناخ قبل ذلك ان مناخ مصر حار جاف صيفا دفيق ممطر شتاء. يعني في فصل الشتاء الحرارة لا تنخفض إلى الصفر مثل دول أوروبا، إنما الحرارة في مصر معتدلة في فصل الشتاء، يعني لا تنخفض عن 10 درجات أو 15 درجة مئوية. أما في الصيف فهي ترتفع إلى مثلا 40 35. هذه ميزة هامة جدا بالنسبة لجمهورية مصر العربية. هنتكلم بعد ذلك عن أنواع النقل. فعندنا النقل البري، السكك الحديدية وشبكة من الطرق. عندنا في مصر سكك حديدية تعتبر ذات أهمية كبيرة جدا في العالم، حيث تم إنشاء أول خط سكة حديد في مصر عام 1856 بين القاهرة والإسكندرية بطول 206 كيلو، وهذا يعتبر ثاني خط سكة حديد أقيم في العالم. وأول خط سكة حديد أقيم في بريطانيا. كذلك لدينا خط مترو الأنفاق الذي أقيم لربط مجموعة من المدن الهامة، وهي القاهرة والجيزة وشبرا الخيمة. وشبرا الخيمة اللي هي في محافظة القليوبية بنها، وهذه المنطقة تسمى القاهرة الكبرى. بعد ذلك عندنا الشاحنات والسيارات. عندنا طرق هامة: طريق مصر اسكندرية الصحراوي وطريق الصعيد الصحراوي، وهذه الطرق تقوم بنقل البضائع الثقيلة بين أنحاء الجمهورية. لدينا كذلك النقل المائي. عندنا نهر النيل، ونهر النيل يستخدم في نقل الفوسفات والرمال والإسمنت والفخار. والفخار اللي هي القلل، وكان معروف دايما القلل القناوي من محافظة قنا، يتم نقل هذه القلل ومنتجات الفخار عن طريق نهر النيل في مراكب شراعية إلى معظم أنحاء جمهورية مصر العربية. بيقول لي إن في بعض المعوقات للنقل المائي، وهو وجود بعض السدود والقناطر على نهر النيل. يعني مثلا عندنا في الصعيد قناطر إسنا وقناطر نجع حمادي وقناطر أسيوط. هذه القناطر تعوق الملاحة النهرية. ننتقل إلى النقل البحري. فمصر تتمتع بشبكة هامة من المواني على ساحل البحر الأحمر والبحر المتوسط ومنطقة خليج السويس وقناة السويس. ولكن في ملحوظة هامة: إن المواني قليلة على ساحل البحر الأحمر، رغم امتداد البحر الأحمر امتدادا طويلا على الساحل، إلا أن المواني التي تقع عليه قليلة الأهمية. لماذا؟ بسبب انتشار الشعاب المرجانية. والشعاب المرجانية هذه هي كائنات حية تتكلس وتؤدي إلى حوادث كثيرة في السفن، ولابد من معرفة طرق
النقل النهري، ولا بد أن ربان السفينة يعرف كيف يسير في وسط هذه الشعاب المرجانية، وإلا تعرضت السفينة للأخطار والغرق والعياذ بالله. عندنا مجموعة موانئ هامة مثل ميناء الإسكندرية، وهو ميناء هام جدا، وهو الميناء الأول في جمهورية مصر العربية. وعندنا ميناء دمياط الجديد، وهذا تم إنشاؤه لتخفيف الضغط عن الإسكندرية. وعندنا طبعا بورسعيد الميناء الثاني في مصر، وهو ذات أهمية كبيرة منذ افتتاح قناة السويس. وعندنا ميناء سفاجة على البحر الأحمر، وهذا الميناء ذات أهمية كبيرة لأنه يقوم بنقل الفوسفات إلى جميع أنحاء العالم. يبقى عندنا ميناء الإسكندرية، خريطة واضحة أهي، ميناء دمياط الجديد، وميناء بورسعيد. وعندنا على قناة السويس عندنا ميناء السويس، وعندنا ميناء بور توفيق أيضا في السويس. تم إنشاء ما يسمى بقناة السويس الجديدة، وهذه أنشئت بهدف مساعدة القناة القديمة على القيام بدورها في النقل البحري. النقل الجوي بيقول لي تتمتع مصر بنقل جوي سريع، لأن زي ما قلنا من شوية تضاريس مصر مستوية بصفة عامة، لا توجد جبال مرتفعة تعوق حركة النقل الجوي. عندنا في مصر ما يقرب من 20 مطار منتشرين في جميع أنحاء الجمهورية. النقطة اللي بعد كده اللي هنتكلم عنها هي التجارة. ما يقصد بالتجارة؟ التجارة هي تبادل السلع والخدمات بين دول العالم. والتجارة نوعان: تجارة داخلية يعني داخل الدولة، وتجارة خارجية يعني خارج الدولة. طيب يعني ايه يا أستاذ؟ مش فاهمين. يعني مثلا على سبيل المثال، معروف أن محافظة دمياط مشهورة جدا في صناعة الأثاث. فلو مثلا عندك بنتك مخطوبة وتتزوج، ماذا تفعل؟ أنت تسكن في القاهرة، تسافر إلى دمياط لكي تتفق مع أصحاب معارض الموبيليا على شراء المطلوب من الأساس، فيتم الشراء ويتم نقل الموبيليا أو الأساس في عربات خاصة من دمياط حتى تصل إلى بيت حضرتك في القاهرة. هذا اسمه نقل داخلي. طيب نفرض أن صاحب معرض الموبيليا هذا أو معرض الأثاث قام ببيع مجموعة من قطع الأساس إلى رجل مثلا من دول الخليج، فسيتم النقل عن طريق السفن أو عن طريق النقل البري، شاحنات ضخمة. يبقى هذا اسمه تجارة خارجية. يبقى التجارة الخارجية هي بين دولة ودولة أخرى، والتجارة الداخلية بين أفراد الدولة الواحدة. النقطة اللي بعد كده بيقول لي أهداف التجارة الداخلية: أولا نقل المواد الخام من مناطق الإنتاج إلى المصانع. اثنين نقل السلع المصنعة من مناطق الإنتاج إلى مناطق الاستهلاك. التجارة الخارجية لها أهداف: تصدير الفائض من المنتجات المصرية إلى الخارج لتوفير النقد الأجنبي، توفير مزيد من فرص العمل، سد احتياجات السكان من الغذاء وغيرها. بيقول لي تعمل مصر على تنمية التجارة الخارجية عن طريق عقد الاتفاقات الاقتصادية مع الدول الأخرى، المشاركة في عضوية التجمعات الاقتصادية مثل تجمع الكوميسا في إفريقيا، تحسين المنتجات الصناعية المصرية. بيقول لي ما معنى الكوميسا؟ الكوميسا ده اتحاد اقتصادي يضم دول الشرق وجنوب إفريقيا، وعددها 20 دولة إفريقية. يبقى ده اسمه الكوميسا. يبقى الكوميسا تجمع اقتصادي يضم
دول الشرق وجنوب افريقيا، ومصر عضو في هذا التجمع ويضم 20 دولة افريقية. كذلك بيقول لي الولايات المتحدة ثاني اكبر شريك تجاري لمصر بعد دول الاتحاد الاوروبي. يعني التجارة الخارجية لمصر تقوم على نمرة 1 التبادل التجاري مع الاتحاد الأوروبي، 2 الولايات المتحدة، ثم ثالثا ما يسمى بتجمع الكوميسا. بذلك نكون قد انتهينا من منهج الفصل الدراسي الأول. وقبل أن نترك حضراتكم سنحصل على مجموعة من الأسئلة نحلها مع بعض، وإن شاء الله نتقابل في إن شاء الله بث حي للمراجعة إن شاء الله، والله يوفقنا دائما إلى ما فيه الخير. السؤال الأول بيقول لي قارن بين تعريف التجارة الداخلية شرطة التجارة الخارجية. السؤال الثاني بيقول لي أكمل. أول شريك تجاري لمصر 1 نقط ويليه نقط. السؤال اللي بعده بيقول لي عرف المصطلح الآتي: تجمع الكوميسا. السؤال الأخير بيقول لي بما تفسر قلة الموانئ الهامة على ساحل البحر الأحمر؟ باء إنشاء قناة السويس الجديدة. لذلك نكون قد انتهينا من المنهج. إن شاء الله نعدكم ببث حي للمراجعة، فشاركوا معنا في إنجاح القناة عن طريق الاشتراك في القناة. طبعا الاشتراك في القناة مجاني، وعمل إعجاب ومتابعة القناة دائما. تمنياتي لكم بالتوفيق وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن شاء الله نلتقي في البث الحي قريبا بعون الله.